لا زال جيل السبعينيات والثمانينيات والتسعينيات بمدينة زايو يتذكر الحديقة الدائبية المعروفة لدى الساكنة بالبارك الصغير التي كانت تلم شباب المدينة كل مساء للترويح عن النفس وتزجية الوقت. مكانة البارك الصغير في ذاكرة أبناء زايو دفعت المجلس الجماعي للسعي نحو تأهيل هذه المعلمة، وتم تخصيص ميزانية مهمة لتأهيلها. البارك الصغير بناه الإسبان أثناء احتلالهم للمغرب، وكانوا يعقدون فيه سهرات فولكلورية على نغمات الفلامينكو الشهيرة، ليصبح بعد الاستقلال محجا للعديدين لأخذ قسط من الراحة وسط الخضرة والجمال وارتشاف فنجان قهوة، حيث عرف بوجود مقصف بداخله. أشغال تهيئة المضافة الواقعة بشارع أحد بدأت لتزداد معها الآمال في حدوث تغيير يضفي الجمال على المكان مع الاحتفاظ بشكلها العام باعتبارها تراثا محليا، فهل سيكون تأهيلها عند مستوى تطلعات الساكنة؟